السلام عليكم. دائما في مدينة تيارت، هنا في العابدية 2. هادو سكاني 1er novembre غادي يقسموهم. هذه نداء للسلطات ولاية تيارت وعلى رأسهم السيد الولي سعيد خليل. يعني قبل ما تقسم سكاني تاع العابدية 2، شوف الخطورة. الفوق كان طريق وكان خطورة أكثر من هذه. شوف هادو les câbles مش عارف تاوعش هم طايحين هنايا. شوف الكارثة. شوف لو نطلعوا الفوق، ها هنا كارثة. هنا هذا ممر راجلين، هنا وين ما يروحوا التلاميذ المدرسة، كان مدرسة منا. شوف الحيط هنا مش مبني. شوف الكارثة. نزيدو نشوفو ال poteau هذا، هذا العمود تاع الإنارة هذا فانيك تعرض للحادث. يعني كون قدر الله وكانت السيارة بسرعة فائقة غادي تضرب ال poteau وتهود منه. شوف تهود منه direct. شوف الكارثة. هذه رسالة إن شاء الله توصل عند السيد الوالي، يعني تشوف هاد النقاط السوداء هذه في العمارة اللي بيحلوها غدوة 1er novembre. والسلام عليكم.